كان يا مكان في قديم الزمان وفي بلاد بعيدة نشطة يسكنها تجار كثيرين. كانت هنالك امرأة داهية ذكية جدا، وكان لها زوجان لا يعرف أي منهما عن وجود الآخر شيئا. كان أحدهما يكسب رزقه من الاحتيال، ويكسب الآخر رزقه من السرقة. وكان كل منهما بارع في حرفته التي تعلمها من المرأة. وذات صباح ذهب اللص بما سرقه من بضائع إلى تاجر من تجار البلدة، وباع له وأخذ النقود إلى المرأة. ثم جاء الآخر إلى تاجر آخر فأمسكه من ثيابه قائلا: تلك البضائع ملكي، هي وأخرى غيرها قد سرقت مني، أنت سرقتها، أنا متأكد لسوف ترجع إلى المكان الذي أخذتها منه. لكن التاجر اعترض قائلا: آسف، أنا لست لصا، لقد اشتريت هذه الأشياء من الآخرين، فكيف تقول إنها ملكك؟ دعني أذهب وجد اللص الحقيقي بنفسك. فتعالى الصياح في السوق، وأدرك اللص أنهم عاجلا سيجيئون نحوه، فعاد إلى البيت مسرعا، فأعلمته زوجته أن سرقته قد كشفت، ونصحته أن يهرب لبضعة أيام حتى لا تقبض عليه الشرطة. فأخذت المرأة ذيل شاة وقطعته لنصفين، نصفا وضعته مع الخبز في سرة وأعطته للص، ففر في الحال مثيرا بقدميه تراب المدينة. وبعد وقت قصير عاد المحتال إلى البيت وأخبر المرأة أن لعبته قد اتضحت، فقد كشفه رجل من رجال البلدة وهو يحتال على رجل عجوز في السوق، ولحسن حظه كان ملثما، وأن احتياله لا يمكن أن يخفى. فقال: أعطني بعض الطعام وسوف أواري نفسي عن الناس حتى تهدأ العاصفة. فأعطته المرأة نصف رغيف والنصف الآخر من ذيل الشاة، وولى هاربا. في الأول جلس مرهقا من طول السير، ووصل إلى نهر منساب، فجلس ليستريح من طول سيره. ولما أخذ يفك سرة طعامه وصل إليه المحتال، وجلس وفك سرته ليأكل أيضا. فقال الأول: دعنا يا صديقي الغريب أن نأكل معا. فجلسا وجها لوجه، فلاحظ المحتال التشابه بين قطع طعامهما، وضع قطعتي الخبز معا، وجد أنهما يشكلان رغيفا واحدا مكتملا. ثم قابل قطعتي الشاة، فكانت النتيجة ذيل الشاة كله. فقال المحتال مذهولا: إن كان لي أن أسأل من أين أتيت؟ فرد اللص: من المدينة كذا. وفي أي شارع تعيش؟ في شارع كذا، وفيه تسكن امرأة إذ هي زوجتي. فصعق المحتال وكذا يختنق من فرط الدهشة، وصاح: الله الله، تلك المرأة هي زوجتي، إنها زوجتي منذ عام كامل، فلماذا تكذب؟ فرد اللص: هل جننت يا رجل أم أنك تمزح؟ تلك المرأة هي زوجتي منذ زمن طويل. فلم يدريا شيئا عن هذه الأحجية، وحك كل منهما رأسه. ثم قال المحتال أخيرا: هذه المسألة لا نستطيع أن نبت بشأنها وحدنا، دعنا نذهب إلى المرأة ونسألها، وهكذا سنعرف أيا منا هو زوجها. فنهضا ومضيا معا، وحين أبصرتهما المرأة آتيين معا شكت بالأمر، فحيتهما ودعتهما ليجلسا، وجلست هي بالمقابل. فبدأ المحتال الحديث قائلا: قولي لنا زوجة من أنت؟ فردت عليهما المرأة: حتى الآن كنت زوجتكما معا، ومن الآن فصاعدا سأكون زوجة الأبرع منكما، قد علمت كل منكما حرفا، وسيكون زوجي من يستعمل حرفته على أكمل وجه يرضيني. أقر كلا الرجلين أن يحتكم قرار المرأة. فقال المحتال للص: سأبرهن اليوم على مهارتي، وغدا تبرهن أنت على مهارتك. وعلى هذا غادر البيت وذهبا معا إلى السوق. فلاحظ المحتال رجلا يضع 1000 قطع ذهبية في محفظته، ثم أخفاها في عبئه. فانسل هذا خلفه، وفي زحام جرد الرجل من محفظته، ثم ذهب إلى مكان معزول وأخذ 9 قطع ذهبية، وخلع خاتمه من إصبعه ووضعه في المحفظة، وأقفلها وأعاد المحفظة من دون أن يلحظه أحد إلى عبء صاحبها. ولكن هنالك رجل قد أبصر الحيلة، إذ إنه اللص. فذهب المحتال وعاد بعد مدة إلى صاحب المحفظة، وأمسك به من ملابسه وصاح: أيها الوغد، لقد سرقت محفظتي بما فيها من عملات ذهبية. فحار الرجل ولم يفهم شيئا عن التهمة، لكنه أجاب: أيها الأخ، امضي لشأنك واتركني في سلام، فأنا لا أعرفك. فرد: ليس من الضروري أن تعرفني، فتعال معي إلى القاضي،
ولم يكن هنالك مفر من الذهاب إلى القاضي، فقد كان المحتال هو صاحب الدعوة. سأل القاضي صاحب المحفظة: كم قطعة ذهبية هنا؟ فرد على الفور: 1000 قطعة. ثم استدار القاضي إلى المحتال وسأله: وكم قطعة سرقت منك؟ فرد المحتال: 991 قطعة، ومعها خاتم موجود بداخل المحفظة. فعد القاضي القطع الذهبية، ويا للعجب، كان عددها كما قال المحتال، ومعها الخاتم في المحفظة. وعندها جلد الملك الحقيقي جلدا مبرحا، وسلمت المحفظة إلى المحتال ومضي في طريقه. وفي مساء اليوم التالي أخذ اللص حبلا وذهب مع المحتال إلى قصر السلطان، فرمى اللص الحبل من فوق السور حيث علق في الأعلى. تسلقه واتبعه رفيقه، فدخلا إلى غرفة الكنوز بعد محاولة فتحها بمفاتيح حديدة. وعندها نصح اللص المحتال أن يأخذ معه من القطع الذهبية قدر ما يستطيع حمله. كان هو نفسه مبهورا برؤية كل ذلك الذهب، وجمع قدر ما استطاع وحمله على ظهره، وخرج الاثنان باحتراس كي لا يقبض عليهما. فذهب اللص إلى زريبة الطيور وأمسك إوزة وقطع رأسها وشكها وأشعل النار تحتها ووضعها، وطلب من رفيقه المحتال أن يقلبها حتى لا تحترق. وذهب هو إلى حجرة نوم السلطان، فقال: أنا ذاهب لأخبر السلطان عما قمت به من عمل بارع، وأسأله عما إذا كانت المرأة تخصني أنا أم تخصك أنت. نداه المحتال وقال له: أسألك بالله أن تدعنا نذهب من هنا، وسأتخلى لك عن المرأة، خذها لا أريدها. فرد اللص: نعم، أنت تقول الآن هذا، وغدا ستغير رأيك، لكن إذا حسم السلطان الأمر فلابد لك من أن تطيع. فانسل اللص إلى حجرة نوم السلطان، ومن حيث أخفى نفسه كان باستطاعته أن يراقب ما يدور في الداخل. فأبصر السلطان مستلقيا في السرير نائما، وكان أحد العبيد يفرك قدميه وهو يلوك الزبيب. فأخذ اللص شعرة حصان ملقاة على الأرض، وألصق إحدى طرفيها في فم العبد حتى تعلق بالزبيب. فكان العبد مثقلا بالنعاس، فأخذ يتثاءب، وسرعان ما فتح فمه، فسحب اللص الزبيب بشعرة الحصان ووضعه في فمه هو. فعندها فتح العبد عينيه وأخذ ينظر في أرجاء الحجرة، ولكنه لم يستطع أن يعثر على زبيبه في أي مكان. وبعد قليل غفى، ووضع اللص قنينة ذات رائحة قوية تحت أنفه، فأغمي عليه وسقط على أرضية الحجرة كشذع شجرة. رفعه اللص برفق ووضعه في سلة، وعلق السلة في الشرفة، وراح هو يواصل تدليك قدمي السلطان. فالمحتال الذي لحق اللص شاهد كل شيء من ثقب الباب. وفجأة قال اللص بنبرة خافتة عندما تحرك السلطان: مولاي السلطان، إن تسمح لي أن أحكي لك قصة. فتمتم السلطان وهو نائما: حسنا، دعني أسمعها. وقص اللص كل ما جرى بينه وبين رفيقه المحتال. حكى قصة سرقته لغرفة المجوهرات وسرقته لزبيب العبد. وطوال هذا الوقت كان رفيقه يرتجف خلف الباب ويردد خائفا: اخرج بالله عليك، دعنا نذهب. وقد أدى هذا إلى أن يقطع اللص حكايته ويقول له: اذهب وانتبه للإوزة. وختم اللص مخاطبا السلطان: والآن يا مولاي السلطان، مأثرة من هي الأعظم، مأثرتي أم مأثرة صديقي؟ أينا أظفر بالمرأة؟ فأجاب السلطان أن اللص كان فعلا هو الأعظم، ولذا فإن المرأة من حقه هو. فوصل اللص تدليك قدمي السلطان لبضع الوقت حتى غرق في النوم، ثم انسل دون ضجة والتحق برفيقه المحتال، فقال: هل سمعت ما قاله السلطان؟ إن المرأة هي من نصيبي. فرد عليه المحتال: نعم سمعت. فأكد اللص: امرأة من هي؟ فرد المحتال: لقد قلت لك إنها لك، خذها. وأضاف وهو يوشك على الانهيار خوفا: والآن دعنا نخرج من هنا قبل أن يكشف أمرنا، إنني أكاد أن أموت، إني على وشك أن أفقد صوابي. فعندئذ بدأ اللص من جديد: أنت تكذب، سأرجع إلى السلطان ثانية وأسأله. فأصاب المحتال الرعب، فقال: سوف يقبض عليك، أسألك بالله دعنا نخرج من هنا، فليست المرأة لك فحسب، بل سأكون أنا أيضا عبدا لك. وأخيرا خرج وأخذ المجوهرات معهما، وذهبا مباشرة إلى المرأة التي كانت في غاية السرور من دهاء اللص، فأعلنت أن زوجها الوحيد على الفور،
وفي صباح اليوم التالي استيقظ السلطان ودعا عبيده، فساد الصمت المكان كله. وحين لم يأتي أحد انتظر السلطان قليلا، ثم نادى من جديد ولم يأتي عبد واحد، فاستشاط غضبه ونهض من سريره، فرأى السلة عالقة في الشرفة. سأل ما هذا، وأنزل السلة، فرأى خادمه في حالة من غياب الوعي، فصاح بصوت أعلى وهرع عدد من الخدم والعبيد، وأخذوا يجرون هنا وهنالك، وأيقظوا العبد المغمى عليه. طلب السلطان أن يعرفوا ماذا حدث لهذا الرجل، فلم يدري الرجل ماذا يقول. فعندها بدأ السلطان يتذكر أنه استمع في الليلة لقصة ما أحكاها أحد اللصوص، فجلس في الحال على عرشه وأرسل في طلب وزرائه والولاة وكل رجال القصر. وعندما اجتمعوا أعاد السلطان تذكر تلك الليلة الماضية، وانتهى إلى القول: لابد من العثور على هذا اللص، فليعلن في المدينة كلها أن باستطاعته أن يجيء إلي مطمئنا، وأقسم بالله ألا يناله أي أذى، ويمكنه الاحتفاظ بالذهب الذي أخذه، وسوف أخصص له راتبا شهريا. وهكذا أعلن في المدينة عن رغبة السلطان مولاهم وسيدهم. وسمع اللص وعلم أن السلطان أقسم، فذهب بشجاعة إلى حضرة السلطان وقال: يا مولاي السلطان، يمكنك أن تقتلني أو تكافئني، أنا الرجل المطلوب. فذهب بشجاعة إلى حضرة السلطان وقال: يا مولاي السلطان، يمكنك أن تقتلني أو تكافئني، أنا الرجل المطلوب. فسأل السلطان: لما فعلت هذا كله؟ فحكى اللص الحكاية من البداية حتى النهاية مع رفيقه المحتال. ووفاء بكلمته سمح السلطان للص أن يحتفظ بالكنز المسروق، وقرر له منح شهرية لبقية حياته، غير أن اللص أقسم امتنانا لعفو السلطان ورقة قلبه وسمو روحه أنه لن يسرق ثانية أبدا. وظل هو وزوجته يدعوان باستمرار للسلطان بالصحة والسعادة طوال حياتهما. وإلى هنا قد انتهت الحكاية، وإلى قصة قادمة. سلام.